كل عام وانتم بخير وعيدكم مبارك. تمنيت بصدق لو أن أرجع يتيم من عرفتك ساكن بدار اليتم، ومن عرفت الدين ما يكمل بلاك، وبالشهادة الثالثة ديني يتم، صرت أشهد الله ومحمد عليك، اسمي يكون بدفترك يبقى ويتم، وكون بالشريان ما تجري دماء، ألقى اسمك يمشي ويا الأوردة، حروف اسمك يا علي طرف اللسان، بكل دعاء بكل صلاة وأوردة، بس أقول لك يا علي داخل عليك تفتح الباب ونعيمك أورده، علي بايعناك من يوم الغدير وما يهمنا ننذبح لو ننشتم. طويلة حبيبي، خادم بعد قلبي. تمنيت بصدق لو أن أرجع يتيم من عرفتك ساكن بدار اليتم، ومن عرفت الدين ما يكمل بلاك، وبالشهادة الثالثة ديني يتم، صرت أشهد الله ومحمد عليك، كون اسمي بدفترك يبقى ويتم، وكون بالشريان ما ألقى دماء، ألقى اسمك يمشي ويا الأوردة، حروف اسمك يا علي طيب اللسان، بكل دعاء بكل صلاة وأوردة، بس أقول لك يا علي داخل عليك تفتح الباب ونعيمك أورده، علي بايعناك من يوم الغدير وما يهمنا ننذبح لو ننشتم. أنت حبيبي أكتب الأشعار وأشعاري تحير، وانت هذا الكون كله محيره، تاهت الأفكار تجمع لك صفات، شلون أوصفك وانت قطب الدائرة؟ من يوصفك وانت للهادي ربيب تحوي منه كل صفات الباهرة؟ من يوصفك وانت للكعبة وليد شرف البيت بقداسة مظهره؟ من يوصفك يا ربيب المصطفى يا عضيد البيه ربه آزره؟ انت أول من عرف رب العباد واتبع دعوة رسول الزاهرة، انت أول من فدى بروح الرسول من رحل نور النبوة المهجرة، انت أول من طحن روس الضلال من دعا داعي الجهاد وقرره، انت أول عصمة لأحفاد الرسول، وانت زوج البضعة بنت الطاهرة، انت باء البسملة وصاد الصلاة، وانت عم ونون يا كهف الورى، انت قاف هل أتى والعاديات، يا صراط الحمد واجب نعبره، ما يجوز بمعبر الشاطئ الأمان إلا توقيعك يصير بدفتره. بعد قلبي طويل المقطع. أنت أول من عرف رب العباد واتبع دعوة رسول الزاهرة، أنت أول من طحن روس الضلال من دعا داعي الجهاد وقرره، انت أول عصمة لأحفاد الرسول، وانت زوج البضعة بنت الطاهرة، انت باء البسملة وصاد الصلاة، وانت عم ونون يا كهف الورى، انت قاف هل أتى والعاديات، يا صراط الحمد واجب نعبره، ما يجوز بمعبر الشاطئ الأمان إلا توقيعك يصير بدفتره، ياهو غيرك ينصر الحق المبين لو نوت كل الشرايع تنكره، ياهو غيرك يفتدي بروح الرسول لو غدت كل الأعادي تغدره، ياهو غيرك والأرض تحته تميد لو برز بالأولى صارت آخرة، ياهو دمر كل عتاة المشركين بسيفه، ياهو العامري حزما حرى، ياهو غيرك ضربته يوم النزال تعدل الأعمال جنة وبشرة، ياهو زلزل مرحب وحصن الحصين، ياهو شالع باب حصنه خيبره، ياهو حط رجله بموضع للرسول بيها رب الكون ختمه صوره، ياهو صمصامه هدية من العزيز غير أبو الحسنين تاج المفخرة، ياهو ينخاه النبي عند الشداد ذدها عني يقول وانت لتنصره، ياهو ينزل باسم جبريل الأمين لا فتى بالكون غيرك حيدر.
ايش قال بيك النبي يا عدل الكتاب؟ شحكي شوصف من معالم زاهرة. قال ويا المرتضى لزم الطريق الحق يدور بفلك حيدر ترى. قال ويا المرتضى خلي النفوس هو ميزان العدالة القادرة. قال حبك يا علي سر النجاة، حبك كسير الذنوب يكسره. قال حبك يا علي سر النجاة، حبك كسير الذنوب يكسره. قال من حبك غدا مؤمن أصيل مسجل بركن التقاة الصابرة. قال من حبك دخل جنة سلام، واللي يبغضك درب الجهنم سرى. قال أنت وياي من أصل الوجود شجرة وحدة وتبقى هي المزهرة. قال يا ناس اشهدوا يوم الغدير علي من بعد أمير وأمره. قال أنت يا علي بحر العلوم وانت سورة البيه ربه سوره. قال هارون اللي يشبهك بالمقام هو فرعه وانت اصله ومصدره. علي وانت العلا ياخذ من علاك، علي وانت الدين اصله وجوهره. علي ما خابل تمسك والنخاك، وانا اسمك للشدايد ذاخره. علي تحضرني بساعات الهلاك بالمنيه وبالصراط وبالثرى. علي من والاك والى المرسلين، علي من والاك نال المغفرة. يا شاطئ الحقيقة والقلم والجود، يا بحر الشجاعة الما أعرف حده. باسمك يا علي كل شيعتك تنخاك، ومو بس شيعته حتى الوقف ضده. حلال المشاكل وحده منك هاي، كذاب الحوى نص منك وعده. ما ينعد نعيمك، هيك الله يقول لأن أنت نعيمي وياها ويعده. يا سور العلم والباب والمفتاح، يعني الما يعرفك جاهل بشدة. من دون الخلق الكعبة طلقت بيك، وهاي أعظم رسالة للفكر عنده. الجدار انفطر مو بالغلط مولاي، باب الكعبة يدري اسأله ونشده. أمك يا علي لو دخلت من الباب شا قالوا سوالف صدقه رده، شا قالوا لقت باب البيت مفتوح وجاها أبو طالب من وراء سده. وأنت حبيبي أختم موال الله يسلم. رافضانه أظل دوم العداكم رافضانه، وسجل باسمي واكتب رافضانه. ضاق الفضا بيوم الرافضانه، من ساق العرش يبدي ويشع ضيه، من ساق العرش يبدي ويشع ضيه. والسلام عليكم ورحمة الله.